السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل اندومي بطريقة جميلة جدا، ان شاء الله ده هيعجبكم. اللي بيحب الاندومي وبيحب الشطة بقى هيسمع الطريقة دي ان شاء الله هتعجبكم. نشوف احنا عملنا ايه. معايا حلة فيها شوية زيت قليلين، حاجة بسيطة خالص. فص واحد بس توم، واحد يعني قطعة شطة صغيرة مش كتير. فلفل او شطة. طبعا احنا عشان عايزينه مشطشط فحاطين شطة مش كتير. طبعا كل التوم ده مش هيظهر خالص في طعم الاندومي لان هو فص واحد بس مش باين. حطيت يا دوبك بس خد يعني تشويحة بس كده على خفيف. نزلت عليه بمعلقة يعني معلقة الا ربع كده صلصة مش مكترتش. دبس رمان حطيت معلقة برضو دبس رمان ومعلقة صويا صوص. ده الدبس رمان والصويا صوص اللي حطيته في الأول. يبقى صلصة وصويا صوص ودبس رمان. حطيتهم بعد التومة والفلفل ما تشوحوا بس كده على خفيف. هقلبهم بس تقليبة كده. طعمها فعلا كان خطير جدا. هنا عصرة ليمونة، حاجة خفيفة بس كده. بس بذرة بقى ولا أي حاجة هنشيلها. بذرية هنا هشيلها. طعم ان شاء الله لو جربتوه فعلا بصراحة جميل جدا، يعني الطعم بتاعه عجبني. حتى انا كنت برفض ان اولادي يشتروا الاندومي، بس يعني لما بيجوا يعملوه بالطريقة دي انا بخليهم يجيبوا لي انا التانية. ما بقدرش، لا ده ما هيتعمل كده ما بقدرش اقاوم بقى. حطيت شوية مية مش كتير عشان احنا يعني الاندومي ما يكونش فيه مية كتير، مش عايزين فيه مية كتير. وهنزل بقى بالاندومي. يعني هي المية دي الاندومي هيشربها هيفضل حاجة بسيطة مش كتير. يعني حوالي كوباية او كوباية ونص كده. ونزلت بكيس التوابل اللي بيجي مع الاندومي. هغطيها بقى واسيبها لحد ما تستوي، بس هحط الشطة الاول. انا في البداية حطيت شوية الشطة دول. فدقته فحسيت ان هو محتاج شطة تانية لان اصلا ده بيبقى حراق جدا. انتي مش بتحبي الحراق بقى ممكن ما تكتريش الشطة زي ما انا ما كترت. فكده حطيت تاني شوية. ولما حطيته في الطبق تاني حطيت بقى تاني شوية بس بقى لما جيت اكله. ده شكله اهو بصراحة كان طعمه جميل جدا. لو جربتوا ان شاء الله يعجبكم، يا ريت بقى ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة. بألف هنا وشفا، السلام عليكم.